ماتش ممل جدا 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 جدا. يعني يكفي ان في واحد كان قاعد جنبي في القهوه نام، اقسم بالله. كميه ميس باص يا جدعان موجوده في خط الوسط عندنا، والحته اللي قبل خط الدفاع ب 15 يارده كميه ميس باص رهيبه. واحنا عندنا كور ما تعرفش، احنا في اول 10 دقايق بس عملنا ايه حلو قوي، ياسر هو ايه شغل ايه، هاتوا خد لعبنا حلو قوي، يعني سالم وستلم عملناها حلو قوي. بعد كده مفيش سالم وستلم، كل الكور ميس باص. انا ما شفتش هجمه في الماتش ولا هنا ولا هنا الا الكره بتاعت سيراميكا كليوباترا اللي ياسر ابراهيم اللي يستحق راجل المباراه مكان بن شرقي. هو بن شرقي هو اللي خد راجل المباراه عشان خاطر هو اللي جاب الجون بس. يعني ده اعتراف رسمي من الناس اللي منظمه الماتش ان ما كانش فيه ماتش اصلا، ده هو الكوره دي بس الجون ده بس. انا بعتبر يا جماعه ياسر ابراهيم النهارده كان رجل المباراه، راجل المباراه. رجل المباراه ايه؟ راجل المباراه. المهم نهدى كده، خلاص فزنا الحمد لله كله تمام. مستنيين بقى ايه ماتش الزمالك وبيراميدز. عايز اتكلم في نقطه ماتش الزمالك وبيراميدز. انا من 10 سنين انا بطلع على السوشيال ميديا، مش عارف بقى متابعني ولا مش متابعني، دايما بقول ايه يا جماعه، احنا ما عندناش فريق اسمه او ما عندناش جمهور اسمه جمهور الاهلي وجمهور الزمالك. احنا عندنا جمهور في مصر جمهور الاهلي وجمهور كارهي الاهلي. وثبت كلامي الايام دي، كل الزملكاويه النهارده بيشجعوا بيراميدز. هتقول ازاي يا ابني ده الزمالك هو اللي بيلعب بيراميدز؟ اقول لك ايوه، ما هم الزملكاويه عايزين بيراميدز يفوز عشان يكيد الاهلي، ليس الا. يا جماعه ده لو فزتوا على بيراميدز الفرق بينكم وبين بيراميدز كزملكاويه انتوا يعني فرق 3 نقط. لا مالناش دعوه، احنا عايزين ده انت ممكن كمان تروح دوري ابطال افريقيا. لا انا اهم حاجه عندي اكيد الاهلاويه. اذا ما عندناش يا جماعه جمهور اسمه جمهور الزمالك، عندنا جمهور كارهي الاهلي وقدامه جمهور الاهلي بس. اشوفكم بعد ماتش بيراميدز والزمالك. ده كده حاجه.